بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر. إن المتقين في جنات ونهر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان. صدق الله